لأول مرة منذ قرار إغلاق الأجواء في وجه الطائرة المغربية، خرقت اليوم طائرة بوريطة المغربية قرار الكبرنات القاضي بمنع الطائرة المغربية من المرور في أجوائها، حيث مرت اليوم فوق الأجواء الجزائرية قبل أن تحط بمطار هواري بومدين. وفي التفاصيل، وكما هو غير متوقع، طائرة وزير الخارجية المغربي تمر فوق المنطقة العازلة شرق الجدار الأمني وفوق سماء الجزائر في طريقها نحو العاصمة الجزائرية قادمة من غرب إفريقيا. وتعتبر هذه الخطوة فريدة من نوعها، وقد جاءت ربما كرد على ما قامت به الجزائر هي الأخرى قبل أسابيع، عندما قامت بإرسال وزير العدل إلى المغرب لتسليم رسالة الحضور إلى القمة العربية للملك محمد السادس عبر طائرة جزائرية، والتي عبرت الأجواء المغربية نحو العاصمة الرباط. هذا ويشارك السيد ناصر بوريطة اليوم السبت في اجتماع وزراء الخارجية العرب التحضيري لمجلس جامعة الدول العربية على مستوى القمة. هذا ويذكر أيضا أن الجزائر تحتضن أشغال القمة العربية بدءا من فاتح نوفمبر القادم. ووصل وزير الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج السيد ناصر بوريطة زوال يومه السبت إلى العاصمة الجزائرية للمشاركة في أشغال القمة العربية. ووصل بوريطة على رأس وفد مغربي إلى مطار الهواري بومدين على متن طائرة مغربية، والتي بدورها عبرت الأجواء الجزائرية في خطوة مفاجئة جديدة، خاصة منذ قرار الكبرانات بإغلاق المجال الجوي الجزائري في وجه الطائرات المدنية المغربية وأيضا العسكرية. وفي كواليس زيارة ناصر بوريطة للجزائر، ذكرت مصادر مطلعة أن السلطات الجزائرية خلال اقتراب طائرة وزير الخارجية المغربي من مطار الهواري بومدين في العاصمة لم تسمح لطائرات أخرى بالنزول، وتركتها تنتظر في الجو إلى حين هبوط الطائرة المغربية. وكانت الطائرة المغربية قد زارت غينيا بيساو قبل أن تعود للمغرب وتشد الرحال من جديد نحو الجزائر. هذا وتنطلق زوال اليوم السبت أشغال اجتماع وزراء الخارجية التحضيري لمجلس جامعة الدول العربية على مستوى القمة يومي 1 و2 نوفمبر. هذه القمة ستعرف غيابات كثيرة في صفوف رؤساء وملوك الدول العربية الذين عبروا عن رفضهم لحضور القمة الجزائرية واكتفوا بإرسال ممثلين لهم في هذه القمة. وحسب النشطاء فقد ربطوا سبب عدم حضور رؤساء وملوك دول عربية إلى الجزائر كون أن الأخيرة لها علاقات مع إيران عدوة العرب، خاصة بعد كشف المغرب لمعلومات جديدة تفيد استقبال الجزائر لوفد إيراني في تندوف يشتبه في حمله لأسلحة إيرانية، خاصة الدرونات الإيرانية الموجهة لميليشيات البوليساريو. نشكركم على حسن المتابعة.